على موضوع خطير يا جماعة، خطير جدا يا جماعة. عارفين هو ايه؟ تكميم المعدة. جاهز؟ يلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمد خيري، أخصائي التغذية الرياضية من المنظمة الأمريكية للياقة والتغذية بالولايات المتحدة الأمريكية ال AFPA. النهاردة هنتكلم في موضوع خطير يا جماعة عن تكميم المعدة. الناس اللي فتحت الفيديو ده النهاردة هتسمع عن تكميم المعدة وإزاي تاكل وتشرب وفي نفس الوقت تخلي مناعتها أحسن. الناس اللي عملت عمليات في المعدة يمكن أكتر تعرضا لبعض الأمراض من الناس العادية شوية، وده الأسباب تتعلق بالهضم وإنهم جسمهم مش بيمتص الأكل زي الأول، وده لأن كمان أكلهم بقى أقل كتير من الأول، وبنسبة كبيرة طبعا الكلام ده صحيح. وعشان كده لازم جسمنا يتغذى كويس من الكمية البسيطة اللي احنا بناخدها يا جماعة، وبالتالي لازم الأكل بتاعنا يبقى فيه كل المعادن والفيتامينات واللي هتزود مناعتنا وتحافظ على كفاءة أعضاء جسمنا. شوية كده أسئلة سمعتها منكم وأشكركم عليها جدا. الأسئلة دي تقريبا هتغطي جزء كبير من هدف الحلقة النهاردة، وهو إزاي أحافظ على كفاءة جسمي وأزود مناعتي بعد عملية تكميم المعدة. الأسئلة اللي أنا جاي النهاردة أغطيها زي مثلا أهم وأول سؤال: هل مناعتي فعلا هتبقى ضعيفة وإزاي أقويها؟ هل الصيام المتقطع ينفع مع عملية تكميم المعدة؟ انا بحس اني تعبانه كل يوم ومش قادره ان انا اعمل فيه خمول فظيع بعد العمليه بفتره كبيره، يا ترى ده ليه؟ احنا يا جماعه نخش على طول في الموضوع، مش هنشرح ايه هي عمليه قص المعده او تكميمها، لان اكيد طالما بتتابعني دلوقتي يبقى اكيد طبعا انت عملت العمليه. ها جاهز؟ يلا بينا. طيب مبدئيا كده قبل ما نتكلم عن الاسئله، في شويه حاجات كده هنقولها دلوقتي تنساها من حياتك تماما. يعني قبل ما نتكلم عن ايه المناسب هنتكلم عن ايه اللي مش مناسب. ولو مش هتقدر تعمل معايا كده النهارده يبقى تنسى الفيديو ده واقفله من دلوقتي. برافو عليك، انا عايزك اراده حديد، انت قوي، ده انت عملت الاقوى من كده. شويه حاجات بس بسيطه كده صغيره علشان العمليه تجيب نتيجه سريعه. فاول حاجه معانا لازم ما تاكلش كتير لغايه اما تحس ان بطنك منتفخه. كل ان شاء الله ربع الكميه اللي قدامك، واهم حاجه بطنك ما تبقاش مليانه، وتاكل بالراحه وتمضغ بالراحه جدا. ده مهم قوي يا جماعه عشان الناس ما تحسش بالتعب. وعشان نبقى واضحين اكتر، السكر الابيض ده هيبقى اخر عهدك بيه النهارده، تنساه تماما. اي حاجه مقليه بزيوت مهدرجه او زيوت مشبعه زي زيوت عباد الشمس والوجبات السريعه، وبالذات اللي فيها فراخ وكول سلو، مش عايز اقول اسمها بس عشان الاعلانات، بس انت عارفها كويس، تنساها من حياتك. ما تاكلش وتشرب في نفس الوقت، يعني يا تاكل يا تشرب، الاتنين مع بعض نيفر، نو. وسلم لي بقى كمان على المشروبات الكحوليه، ها تنساها. وطبعا هتحاول تقلل شربك من القهوه والشاي، مش هقول لك تمنعهم ولكن بس تقللهم شويه. لو اتفقت معايا على الكلام ده النهارده يبقى انت حبيبي، وهنبتدي ونخش في الجزء الثاني بتاع الاسئله بتاعتنا النهارده. ويلا بينا ناخد اول سؤال. السؤال بتاعنا الاولاني زي ما شفنا: ليه دايما في ارتباط بين عمليه تكميم المعده والمناعه؟ حاجه غريبه جدا. الجسم في حاله قبل التكميم بتقدر تاكل حاجات كتيره، فبتقدر تجمع على قد ما تقدر من العناصر والفيتامينات، يمكن مش بوفرة بس اوكي. ولكن بعد عملية تكميم المعدة لو اكلك زي ما هو، حتى لو بكميات قليلة وما فيهوش العناصر اللازمة لتقوية جسمك، يبقى جسمك اكيد مش هيقوم بوظائفه كاملة وبصورة صحية. ايوه، يبقى اعمل ايه دلوقتي؟ اولا عشان تقوي مناعتك لازم اكلك يتضمن العناصر والفيتامينات اللازمة عشان جسمك يقوم بكل وظائفه الحيوية ويقوي جهاز المناعة. زي مثلا عندنا فيتامين أ وفيتامين سي وفيتامين دي وفيتامين اي والزنك. وطبعا هنحرص اننا ناخد العناصر البروتين والدهون والنشويات زي ما اتكلمنا قبل كده في الحلقة اللي هتطلع على الشاشة، اتفرج عليها علشان تعرف ايه هي النسب المظبوطة اللي انت تقدر تتبعها علشان جسمك يبقى دايما في توازن. وهسيب لك برضو الرابط بتاعها تحت في الديسكريبشن، نبقى بص عليه. طيب الفيتامينات دي يا جماعه بقى كده مبدئيا بتنقسم لقسمين: قسم بيدوب في الميه زي فيتامين سي،
وقسم بيدوب في الدهون، تمام، زي فيتامين ألف وإي ودال. الله، هو انت مش قلت لي دلوقتي ما تاكلش دهون مهدرجه والزيوت وبتاع؟ ايوه، ما انا قلت لك ما تاكلش فعلا دهون. الدهون المقصود بيها دي هي الدهون الكويسه اللي جسمك بيستفيد منها ومش بتضر اوعيتك الدمويه ولا شرايينك. خلينا بقى نقول لستة الفيتامينات دي الاقيها فين، وهنحاول نتكلم على الاكل اللي مش مكلف واللي فيه كل العناصر والفيتامينات اللي احنا اتكلمنا عليها دي. طيب مبدئيا كده، فيتامين ألف. فيتامين ألف ده موجود بكثرة في البيض، السبانخ، التونة، البطاطس، الجزر، الفلفل الأحمر، الفلفل الأخضر، وكل الخضار اللي لونه أخضر، وعامة في كل الفواكه. وفيتامين ألف ده مفيد جدا لصحة البشرة والعين والشعر والضوافر، عشان الستات برضه بتتفرج على الحلقة. ده غير بقى انه بيقوي جهاز المناعة جدا. وطبعا عشان زي ما قلنا ان فيتامين ألف ده بيدوب في الدهون، عشان برضه الناس النباتيين اللي ملهمش في المنتجات الحيوانية برضه ممكن يستفادوا منه، بانهم بس يعملوا طبق سلطة من الكلام اللي قلنا فوق ده عليه، ويحطوا بس عليه معلقة زيت زيتون. زيت الزيتون ده هو الدهون الكويسة اللي احنا اتكلمنا عليها، زي السلمون وحاجات والمكسرات وكده. ده غير طبعا ان زيت الزيتون من الدهون الكويسة للجسم اللي بتساعد على تخفيض الكوليسترول، وبيظبط الدورة الدموية كلها والكبد، بالذات لو اتاخد على الريق قبل الاكل. فيتامين سي يا جماعة موجود في كل الخضار والفاكهة بنسب كويسة جدا، ولكن اكترهم في البرتقال والتفاح والليمون. بيتك بقى يا جماعة ما يخلاش من الثلاث فواكه دول، وبالذات في فصل الشتاء، علشان طبعا الامراض المتفشية دلوقتي اللي احنا مش عايزين نذكر اسمها برضو علشان الاعلانات وكده. بس مهم جدا ان انت تاخد فيتامين سي، يعني حتى ان شاء الله تعصر على السلطة ليمون او تشربه في اي وقت وباي كمية. بس الناس اللي عندها قرحة ممكن يخلوهم بس في البرتقال احسن، عشان معدتهم ما توجعهمش. فيتامين د زي ما انا واقف كده وباخد اشعتها من الشمس، احسن حاجة هتاخد فيتامين د منها هي اشعة الشمس، بس قبل الساعة 10 وبعد الساعة 4 العصر لمدة ربع ساعة فقط. ان شاء الله حتى بس تحط دراعك او ايدك حتى في الشمس كده، مش لازم يعني كل جسمك، يعني مش لازم تقعد تاخد تان مثلا. الناس بقى اللي هتقول لي يعني هو لازم التوقيتات دي، يعني ما احنا شتاء الشمس مش جامدة. ده انت بس متهيألك، بس الشمس بتبقى اشعتها مركزة يعني في كل الاحوال، ودي وظيفة الشمس، مش بتفقدها يعني في دخول فصل معين. واشعة الشمس الضارة دي بتكون ما بين 10 للساعة 3 العصر، وجسمك بيتضر منها مش بيستفيد منها خالص. يعني الناس اللي هي بتقعد في الوقت ده عشان تاخد لون، يا جماعة حاولوا تتفادوا الموضوع ده. برضه فيتامين د ده موجود بكثرة في السلمون والاسماك واللوز وعين الجمل والبيض والاجبان عموما. لكن زي ما قلنا نحاول نخلي نسبة الدهون بتاعتنا من 20 ل 25% من اجمالي السعرات الحرارية من الدهون الكويسة. وهسيب لك لينك ازاي تحسب برضه السعرات الحرارية في الديسكريبشن تحت. ده غير طبعا ان فيتامين د ده من مسؤول عن صحة العظام وكثافتها والمناعة وقوة الجسم برضو عامة وصحتها، من خلال ان هو كمان بيظبط السكر في الجسم للناس اللي هي كمان عرضة لمرضى السكر. دي ممكن يكون عندهم نقص فيتامين د يا جماعة، عشان كده ممكن يكون عندهم السكر بيعلى شوية. وكمان بيساعد على تخفيض الاسترس والاكتئاب. فيتامين اي يا جماعة موجود في كل الخضار، زي السبانخ والبروكلي والقلقاس والخس والخيار وكل حاجة لونها اخضر. يعني حاجات ببلاش يا جماعة، بس احنا ممكن ناخد منها كل العناصر. زي مثلا لو عملنا طبق سلطة حلو بلدي كده من بتاعنا ده، وحطينا عليه معلقة زيت زيتون، هتلاقي كل الفيتامينات والمعادن دي موجودة فيه. فيتامين اي ده مهم جدا للخصوبة وصحة الحيوانات المنوية عند الرجالة. ايوه كده فوق معايا، ها جبتك. وبرضه الخصوبة عند الستات برضه، عشان بس ما يبقاش ان احنا اتكلمنا عن الرجالة لوحدهم. الزنك ده بقى خطير ومهم جدا لجهاز المناعة، وبيساعد كمان على التئام الجروح، وخاصة للناس اللي عندها او معرضة لمرضى السكر او معرضة للسكر يعني. وكمان مهم جدا لانتاج الحيوانات المنوية وصحتها والبويضات عند الستات. غير ان كتير من الهرمونات بتعتمد عليه، زي هرمون النمو والتستوستيرون عند الرجالة وهرمون الاستروجين عند الستات. الرجالة يا جماعة محتاجة تقريبا حوالي 10 مللي جرام، والستات 7 مللي جرام
من الزنك في اليوم بتاعك. يعني انت لو كلت الاكل اللي احنا اتكلمنا عليه فوق ده، خلاص انت كده وفيت المحتاجك اليومي من الزنك. وللناس النباتيين برضو ما تخافش، برضو هقول لك على الاكل النباتي اللي فيه زنك عشان تبقى برضو معايا في الصورة. طبعا بالنسبة للناس اللي هي بتحب المنتجات الحيوانية، اللحوم زي اللحوم الحمراء من اكتر الاكلات طبعا اللي بتحتوي على الزنك، ولكن احرص برضو عشان صحتك وجيبك في نفس الوقت وفي الوقت اللي احنا فيه طبعا انك تاكل اللحوم الحمراء مرة واحدة في الاسبوع على الاكثر، عشان طبعا الدهون المشبعة والكوليسترول. وهسيب لك رابط ازاي تقلل الكوليسترول في الديسكريبشن تحت. البيض والاجبان والالبان والاسماك طبعا وبالذات المحار كلها مليانه زنك. وبالنسبه للنباتيين ففي بقى حاجات كتيره قوي زي الشوفان والعدس وفول الصويا والبسله الخضراء والمكسرات وبذور الشيا والسبانخ، لكن الزنك افضل ان هو بيمتص من المنتجات الحيوانيه للاسف. ومهم قوي الزنك يا جماعه للناس اللي عامله عمليه تكميم معده عشان يحتفظوا بمناعتهم. يا رب كده اكون جاوبت على اول سؤال ده، وبالذات برضو لو في اسئله خاصه بالسؤال ده يا ريت تكتبوها تحت في التعليقات وهجاوب عليها مباشره. وخلي بالكم لغايه الاخر لان معانا مفاجاه في الحلقه دي هتعجبكم جدا. السؤال التاني معانا وهو الصيام المتقطع. هل فعلا الصيام المتقطع كويس مع تكميم المعده؟ وهل فعلا بيجيب نتيجه كويسه ولا لا؟ طيب الفكره في عمليه تكميم المعده انها بتقلص المعده او بتقلل حجمها، صح؟ مع الاحتفاظ بوظائف المعده دي، والميزه اللي فيها ان هي بتقلل حجمها لكن بتخلي المعده تشتغل كانها ما حصلش فيها اي حاجه. وبرضه الميزه الكبيره انها مش بتلمس خالص المعده الدقيقه. يعني في حاجه يا جماعه اسمها متلازمه الاغراق، ودي ممكن من اثارها الجانبيه بيحصل انسداد في الامعاء وبينتج عنه فقر الدم وهشاشه العظام، وده اللي مش موجود معانا في عمليه تكميم المعده الحمد لله. المقدمه دي بس عشان تفهم ان جهاز المعده مش هيكون حساس لاي اكل، ولكن كميه الاكل هتكون اقل بكتير من الاول. طيب ما انت قلت ما تاكلش كذا وكذا، يعني انسى الكلام اللي انت قلته في الاول ده ولا ايه؟ لا طبعا. الفكرة احنا بنعمل العملية دي ليه؟ عشان نريح معدتنا من التعب اللي احنا عملناه فيها على مدار السنين، وعشان كده مش عايزين ان احنا نعمل اللي عملناه قبل كده. وعلى فكرة الكلام ده مش للناس العادية بس، ولكن بصفتي اخصائي تغذية في ناس كتيرة جدا من الرياضيين اللي هم بيعملوا عملية تكميم المعدة علشان خاطر ان هو يخفف جسمه او ان هو يستعد رياضة معينة مثلا زي الماراثون، اللي هم عايزين مثلا يبقوا خفاف طوال الوقت. المهم ان احنا مش هناكل الاكل زي اللي اتكلمنا عليه او الاكل اللي احنا كنا بنعمله في الاول قبل العملية. وبالتالي الاجابة على السؤال ده الصيام المتقطع مع تكميم المعدة مفيد جدا، ولكن لازم برضو ناكل الاكل اللي قلنا عليه في السؤال بتاع المناعة بنفس الطريقة. يعني هناكل قليل بس لازم كل العناصر دي تبقى موجودة عشان نحافظ على كفاءة المعدة وكل أنشطتها الحيوية. ميزة تكميم المعدة يا جماعة انها بتشيل الجزء الخاص بهرمون الجوع بشكل كبير اللي هو اسمه الجريلين، وبالتالي مش هنحس بالجوع زي الاول طبعا. يبقى الصيام المتقطع هنا مفيد، ولكن وقت الاكل بعد الصيام سواء اذا كان اي نظام بقى 16 ل 8 او اليومين او نظام ال 24 ساعة، احرص على انك تاكل وجبة صغيرة قد كف ايدك كده كل ساعتين عشان ما تحسش بالشبع وبطنك ما تتنفخش. وما تنساش تاخد كل العناصر من الفيتامينات والمعادن، وهسيب لك رابط في الديسكريبشن تحت بتاع الصيام المتقطع عشان تتابعه برضه بتفاصيله عشان تعرف ايه هو الصيام المتقطع وما نطولش عليكم في الحلقة دي. حاجة أخيرة ومهمة جدا يا جماعة، برغم الأبحاث الكتيرة اللي اتعملت على تكميم المعدة وإلى آخره على إن الامتصاص بيكون عادي جدا زي الإنسان الطبيعي، لكن عمليا معظم الناس بيبقى عندها مشاكل في الامتصاص، وبالتالي الجسم اللي هو مش بيستفيد من الأكل كويس. لو اضطريت إن أنت يا جماعة أو إنكم تعملوا طبق سلطة وتضربه في الخلاط وتشرب منه كل ساعتين، اعمل كده. وطبعا لازم تعتمد بشكل كبير جدا على الفيتامينات من بره، يعني لازم ان انت تاخد مثلا زي سبلمنت او زي مثلا مالتي فيتامين
عشان يساعد جسمك ان هو ياخد الفيتامينات والعناصر دي. السؤال الاخير معانا، سبب الخمول اللي بحس بيه بعد عملية التكميم. طبعا بعد ما عرفنا اجابتين السؤالين اللي في الاول كده، يبقى انت اللي تقدر تقول لي السبب. السؤال ده يا جماعة انا هسيبه مفتوح، بس اللي هيجاوب عليه صح بالتفصيل في التعليقات هيكون ليه مكافأة صغيرة كده معايا قيمتها $20. ومعانا يا جماعة المسابقة دي مفتوحة لمدة اسبوعين من تاريخه، وهعلن على الفيس في الصفحة بتاعتي الخاصة بالفيسبوك @nutritionist MD، وهسيب لك كمان الرابط في الديسكريبشن تحت عشان تتابع معايا اسمك في المسابقة اللي هعلن عليها بعد اسبوعين. ولو عجبتك الحلقة دي ما تنساش ان انت تعمل سبسكرايب وان انت تعمل لايك وتسيب تعليقاتك تحت، وهنشوف ان شاء الله المرة الجاية مين الفايز معانا $20. وشكرا ليكم على المتابعة النهاردة، واشوفكم على خير. وما تنساش تتابعوا الفيديوهات دي معايا علشان تشوفوا حاجات اكتر عن النيوتريشن عامة او التغذية بكل تفاصيلها. اشكركم جدا يا جماعة، معاكم محمد خيري.